التاريخ ما بيرحمك. الشكل الطبيعي للإنسان اللي بيضطهد بطفولته إنه تكون شخصيته ميالة للقسوة، خصوصا لما بيتسلم سلطة معينة. شو صار بالبلد؟ 30 سنة وأنا بخدم في الجبهة، نحن اللي حاربنا بتشرين. أوساخ بدها تتطاول على أسيادها. قبل ما فوت على السجن كنت دوس أرض الشام، صنوبر حلب يرجعوا. حق أحسن دورية 2000 ليرة. أخي هي البلد ما فيها غير اللف والدوران، والقصر العدلي بتشتريه ب 10000 ليرة. الله وكيلك. أنا اللي ما رح أرحمك ولا رح محمد سالم. بالحق يا أسرار اتوشى، أنا بدي أسرح واتوشى، ما حدا دخل أنا من حقي اللي سلي سلي منه حرام اصطدم اطلع من بدي اشوف وشك.